الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. سبحان الله. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان. سبحان الله. ألا تطغوا في الميزان. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. سبحان الله. والأرض وضعها والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات
خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي